ما عنده حاجة، مسكين جاي يشوفني ويعني قال لي ما نركعش، أنا مجاهد والمتراجل جابوا العسكر لنا، قال لي أنا راجل والمتراجل والعسكر يبكيوا عليا، يحلوا فيا يقولوا لي يا ما تخافيش يا ما هذه، على ما يوريونيش فلقوا له راسه في السبيطار وقالوا له راه في تسمسيل، وانا باش ما نقدرش نروح تسمسيل. كان في القليعه رحت ليه خطره، كان في الحراس رحت ليه زوج خطرات، جينا له المساء قال لي اضراب ما ناكلش، قلت له انا كي جبتك ردها ولا كيفاش؟ صدقها وليدي مسدود قبلي والرولي، انا لله وانا اليه راجعون. ما ناش دخلته اليوم عليا اليوم على واحد، كل واحد بالاجل تاعو. غابني الحال ما شفتش وليدي، فلقوه من راسو وخلاوه لي في السبيطار شحال وهو في السبيطار مايو مرمي، وانا خطوه ما خصش نشوف وليدي، ما عنديش قانون نشوف وليدي، ما عنديش قانون. راسو داروا له خيطوا له راسو، ضربوه للراس، كسروا له كاع راسو ولاو خيطوه. يعني راسو مازال مفتوح حتى كيما داوه له قليعه ضربوه، داوه للحراس، الحراس ما ضربوه الحق، داوه القليعه، داوه القليعه ومن بعد القليعه حوسنا حوسنا قالوا راهو في تسمسيل. واليوم واش تقولي لهم هادو الحاجه الشيء اللي داروا في وليدك؟ نقول لهم كسروا له هي كسروا له راسه وما سامحهمش، والدنيا اخره ما سمحهمش، ومانيش خايفه نموت، نموت وكاع، بصح انا وليدي ما كان راجل ما راجل، ونهار اللي جا مع العسكر نتاع كفرت بن عكنون هنا قلت لهم، وهنا قال لهم موت راجل ولا راجل. الله يرحمه. وهذوك العسكر اللي جابوه ما شاء الله ما نقولش رجال قاعد يحلوا فيا مساكن. انا يا ماذا بيا يشوفوا البطل هذا اللي راهو.